السلام عليكم. اليوم واحد المفاجاة عند واحد الاخت عزيزه وغاليه، والله يعمرها دار، كلشي كيبغيها، مراة بمعنى الكلمه، مثال لكل وحده طموحه بغات تنجح في حياتها. كنقدم لكم هند مولات القهوة في مراكش. تحياتي لك والسي رضا والمتابعين ديالكم، مرحبا بكم عند مولات القهوه. صراحة نجيو عندها قهوة زوينة تبارك الله، وراه عندها ال clients كثار تبارك الله، تيجيو من عندها جميع المدن. اللي زار مراكش كيجي، اللي ما شربش القهوة ديال عند هند مولات القهوة راه ما شرب حتى شي حاجه. ها انتم شوف تبارك الله، راه كاين حتى شنو هذا؟ كوكيز غريبات، هما تميرات، هما كوكيز صحي. كوكيز صحي، تيجيو صحاب ال musculation ياك؟ اييه، هذه غريبة ديال الجنجلان، وهادو les fruits secs، chocolat blanc، كلشي كاين. مرحبا، الف مرحبا. الله يسهل عليك يا هند، تبارك الله عليك، نهارك مبروك. الموقع حي الشرف حدا المقاطعه. تبارك الله عليكم، بسلامه.